ايه اللي انت بتهببه ده؟ يا عم انا برقص. يا عم ده انا لو صورتك دلوقتي وحطيتها على البيج الناس عليا انها تقول عليك هذا. ايه التايكوندو اللي انت بتسميه رقص ده؟ يا اخي ده احلى رقص اللي انت بترقصه ده. انت ايه اللي جابك اصلا يا اسحاق؟ جايبني ايه؟ ده انت في اوضتي. تصدق صح. بس يا راجل اوضتك فيها شبه كبير قوي من اوضتي، يعني نفس الشباك ونفس السرير ونفس بلا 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 كداب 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 كداب. بقى سرير الصغنن ده على قد حاله شبه سريرك يا كداب. تصدق وفي حاجه كمان، فين البورس؟ ها فين الشبه؟ فين البورس؟ انا معلم اوضتك بالبورس اللي فيها اهو. مش قصدك على البورس ده؟ يخرب بيتك، ايه اللي انت جايبه ده؟ ايه بورس؟ بورس ايه؟ الله يخرب بيتك، ايه يا عم ارمي القرف ده؟ يا عم ما تخافش، اهو ميت اهو ميت اهو. يخرب بيتك، انت قتلته وجبته؟ اه وجابه لي ليه؟ اهو ميت والله. بص يا اسحاق اهو. يخرب بيتك ابعدوا عني. طيب ما تخلينيش بقى اتكلم عن الصفحه بتاعتك. ها ايه يا عم دوت شوت انت وقرية الحشرات لو سمحت انا بقول مالكش دعوه بالحشرات بتاعتي. انا الحشرات بتاعتي بنت ناس وعارف انا جايبها منين. كل نمله وكل صرصار وكل بورس انا جايبه ده ليه اصل وفصل، ده ليه نسب. لكن اللي انت جايبه ده نسبه ايه؟ ده انت عارف ابوه وامه اللي انت جايبه ده بورس. يا عم ابعده يا عم، انا عارف انه بورس. يخرب بيتك. وبعدين ايه البورس المعفن اللي انت جايبه وقتله وجايبه انا وحطه في جيبك كمان؟ راجل ايه هتغلط ولا ايه؟ يا عم لا انا عايز اقول عربي. تعالى يا عم نزقطط ونفرفش ونروق كده. يا عم نزقطط ونفرفش ايه؟ ده احنا داخلين على ايام سودة. صحيح مش النتيجة طلعت؟ نتيجة؟ ايه يا عم الريميكس اللي انت عامله في قلبك ده؟ ايه ده انت سمعته؟ عيب عليك ده احنا دافنينه سوا. صحيح. ما تيجي نشوف النتيجة؟ لا بقول لك ايه، هيغمن عليا. لا مش قادر. اغمن عليا يا عم افصل بقى يا عم. ايه الافوره اللي انت فيها؟ يغمى عليا مش يا عم اتنين. الحق يلا. ايه يا لهوي الحق. ايه يا عم في ايه؟ النتيجة طلعت محلوبة عشان مصاريف. تصدق الجامعة دي التنسيق بتاعها حلو مع الشغل؟ تنسيق حلو مع الشغل؟ شكلك هيست لما عرفت سيرة النتيجة. الله امال لا امال طبعا. طب والعمل ولا نيلة. لما نروح ندفع بقى نبقى ناخد النتيجة. نروح الجامعة يعني؟ الجامعة دي ماشية بقفاها عليا النعم. بقول لك ايه، ما تيجي نفتح موضوع الجامعة ده صحيح؟ بص انا ككفاءة اقول لك، عشان بقالي عام اقدر اقول لك ان السنة دي على طول. ما انا كده برضه. انت فهمت انا قلت ايه؟ ليه؟ حلو قوي الكلام ده. امال لا امال طبعا. عارف احلى حاجة بجد في الجامعة دي؟ ان الخبر بينزل قبل ما بيحصل 3 ايام. على يدي انا شفت ايام فيها منيلة بنيت الخبر فعلا. سبحان الله، العيال بتقول حاجة وبعدها فعلا بتحصل. تحس ان هم منجمين. يا عم سيبك من الدراسة دي دلوقتي، خلينا نتكلم في موضوع تاني. يا عم ده اهم حاجة، ده تحس ان هم منجمين فعلا. يعني عارف عندنا عالم بتفتح المندل وفلك وحاجة. ناس عباقرة. سيبك من الدراسة دلوقتي وتعالى نشوف حاجة تانية نعملها. تصدق احنا نسينا حاجة؟ ايه؟ نسينا نفتح البرنامج اصلا، نسينا نبدأه. اللي من مزعلن. صدق السيادنا راضيين عليك؟ اي خدمة. خدمة عملاء. ايه؟ يلا يا ابن التيت يلعن يحرق ابوتي. يلا يا عيل يا واطي. انا واطي؟ انت سبت كل ده ومسكت في واطي؟ ايه استنى بس، احنا هنفضح مين المرة دي؟ انا عندي فكرة بنت حرام. فكرة غير شرعية يعني. اطلع بره نمنا. ايه في ايه؟ بهزر. انا نسيت الفكرة اصلا. لا قول انت بس الفكرة بتاعتك. تيجي ندخل البيج نشوف مين عامل لايك، نمسكهم واحد واحد نفنطهم بقى. يا ابن الايه يا لذينه. تصدق فكرة حلوة؟ انا ممكن ادخل على اليوتيوب ونشوف مين اللي شاف الفيديو حتى من غير ما يعمل كومنت او حاجة.
وندخل نشوفهم واحد واحد. استنى تعالى. اكتب يا عم يوتيوب هنا. ايه ده؟ وده كمان شاف؟ يا قشطة يا لا. 300 واحد؟ يا نهار اسود، 300 واحد شافوا الفيديو؟ استنى، احنا هنتكلم على اللي بيعجبنا طبعا ايه. تيجي نتكلم على الواد ده. يلا هو البت دي اوف، والواد ده هبل فح، تعال نتكلم عليه. والبت الرخمة دي، والواد ده، الواد ده اومليت قوي، انا عايز اتكلم عنه فشخ يعني. بص الواد ده بجد اومليت. بص ايه بص يا اسحاق، ايه رايك في ده؟ بقول لك بلاش يا عم قشطة، هات هو العيال. انا عندي فكره بنت جزمه، احنا نقولها سليم وما نخافش منهم. يعني حتى اللي قال ان هو ما يقولش اسمه هنقول اسمه. ايه رايك في الفكره دي؟ قشطة، وانا دايس معاك. انا عندي اصلا 6 اسامي، ومنهم واحد عامل فيها موقف رخم جدا. واحد ولا واحده؟ يا عم مش فارقه. انا مره كنت واقف بقى. بس استنى بس يا عم. لا استنى، لا وجاي لي كمان بيقول لي ايه. يا عم استنى بس، انا هقول لك على فكره. هتبقى فظيعه وفيها كلام شديد عن ناس حبيبهم او كارههم، مش دي المشكله، المهم نفضحهم. لا بهزر بجد، هتبقى حلقه حلوه، وهنقول ان الحلو حلو والوحش وحش. احنا الحلقه اللي فاتت قلنا كل واحد بشخصياته الوحشه شويه، لكن المره دي هنقول الحلو وهنقول الوحش. استنونا في الحلقه الجايه. الحلقه الجايه بقى نتكلم عليهم وبالشخصيه اللي انت اخترتها دي. اهلا بيكم في حلقه جديده من برنامج الصوت العالي. معايا اسحاق، هنتكلم بالاسماء. الله، وبتشعر كمان. ما علينا. وهنقول الوحش وحش وهنقول الحلو حلو، ونبدأ بأول اسم. لا استنى، احنا نستنى الحلقة الجاية. انتظرونا.